السلام عليكم حبايبي، فيديو اليوم راح اشرح لكم شلون تحصلون على 250 eFootball coins بشكل مجاني. لهذا قبل ما نبدا المقطع حطونا لايك واشتركوا بالقناة وانشروا المقطع لاصدقائكم حتى الكل يستفاد. وايضا لا تنسوا الدعاء لاهلنا واخواننا في غزة وادلب والسودان، ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وهل نقدر نوصل هذا المقطع 100 لايك؟ لهذا هسه نقدر نبدا بالمقطع. هيا انطلقنا. يعني ولد، اليوم اثنين نزلت احداث جديده، نزلت باكجات، ومن ابرز الباكجات كان package اللي فيه ديفيد بيكهام و ريفالدو وجازيكا، مين جايزكا، ما اعرف، ممكن هذا لاعب اسطورة برشلونة بس صراحة ما اعرفه، لكن انا اعرفه ديفيد بيكهام وريفالدو، وايضا عندنا لوكا مودريتش والكاي جوندوجان في الحدث. نعم شبابي، مثل ما تشوفون، وفي لاعبين كثيرين كثيرين، يعني ما يحتاج اقعد اعدهم واحد تلو الاخر، لكن المهم عندنا ريفالدو وديفيد بيكهام. صراحة كنت اريد افتح في هذا ال package لكن اعرف حظي بيض، لهذا ما راح افتح فيه. لهذا راح اشرح لكم شلون تحصلون على 250 football coins بشكل مجاني. لهذا هسه تعالوا وياي، تعال نجي على المباراة، ثم نجي على فعالية الوضع التنافسي، وهنا عندنا حدث جديد نازل اللي هو qualifiers. هذا ال round 1. تيجي هنا ومثل ما تشوفون هنا عندنا 50 eFootball coins جوائز. طيب حبايبي، هسه صار عندنا 50، واذا نجي على Spanish clubs هنا عندنا كم؟ وهنا عندنا ايضا 50 eFootball coins جوائز، هسه صاروا 100، صح؟ صح. واذا نجي على team play fun او فعالية KOOP، هنا عندنا 50 football coins، وفي تحت ايضا عندنا 50 football coins، هاي 100، واصلا احنا كان عندنا 100 وصاروا 200 eFootball coins. على في ال unlimited ما عندنا اي اشي، هو عندنا جوائز بس ما عندنا eFootball coins. واذا نجي على Turkish clubs اللي راح يخلص بعد يومين، عندنا ايضا 50 eFootball coins. هسه كم صاروا؟ هنا عندنا 50، وهنا عندنا 100، وهنا عندنا 50 ب50، هذه صارت 250 eFootball coins بشكل مجاني 100% فقط من حدث او من mode او من طور فعالية الوضع التنافسي. وبس حبايبي، هنا وصل نهاية هذا الفيديو. اعتذر هذا كم يوم شوي فيديوهات ممكن تكون شوية شوية مو جدا تسليك، بسبب انه عندي امتحانات نصف السنة، ويا ولد بدينا بالامتحانات، لهذا فقط اصبروا لي هذه الفترة، هذا الاسبوع اسبوعين، وبعدها راح نرجع للفيديوهات الجميلة. وبس حبايبي، هنا وصل نهاية هذا الفيديو. لا تنسوا من لايكاتكم وتعليقاتكم الحلوة، وايضا لا تنسوا الدعاء لاهلنا واخواننا في غزة وادلب والسودان، ربي يحميهم، امين يا رب العالمين. وبس حبايبي، وهل نقدر نوصل هذا المقطع 100 لايك؟ وبس حبايبي، لايك واشتراك، والسلام عليكم.